إن شاء الله طلاب اليوم نكمل محاضرات الجي آي تي سيستم لكتشر 5. إحنا راح نحكي عن اليوم راح نحكي عن السلايفري سكريشن نكمل، والجاستريك سكريشن والفيسز مالت الجاستريك. محاضرتين إن شاء الله اللي هو بنكرياتيك سكريشن والليفر راح نحكي عليها، وهاي المحاضرة اختصرتها لكم بس المقتطفات والفائدة. Throughout GIT, secretory glands subserve to primary function. إحنا بالجي آي تي السكريشن اللي راح ينفرز من كل جي آي تي الجلاند سكريشن تفيدنا بشغلتين. الأولى تساعد لي بالدايجستشن عن طريق دايجستيف انزيم الموجودة بأكثر مناطق الجي آي تي موجودة دايجستيف انزيم تفرز وتسوي دايجستشن وتساعد بعملية دايجستشن مالت الفود. والشغلة الثانية مو بس تسوي دايجستشن وتهضم وهذا هو شغله، لا عندنا another function اللي هي mucus gland located from mouth to anus. عادة نسوي provide mucus for lubrication and protection of all parts of. وتعرفون شنو الميوكس. Secretions of saliva. Saliva contain either serous secretion or mucus secretion. Principal gland الموجودة عندنا السلايفر gland، أنواع السلايفر gland الموجودة عندنا أما parotid, submandibular أو sublingual in addition other tiny buccal gland. daily secretion of saliva normal. قد السلايفا هاي السلايفا هسه موجودة احنا النورمال الإنسان العادي قد يصير عندنا secretion تقريبا يقول هو من 800 إلى 1500 milliliters as shown by the average value of تقريبا 1000 milliliters as shown in the table below. هاي هي موجودة تقريبا anteriorly موجودة للإير submandibular gland، وعندي sublingual. تيبل كلش مهم طلاب انتبهوا عليه اللي هو الديلي سكريشن للحفظ. هذا الديلي سكريشنز اوف intestinal juice تقريبا ايش قد يصير سكريشن للانتستينال جلاند كل يوم راح يكون 6700 يعني 67 هذا راح يكون تقريبا هو التوتالي. منين جايني؟ سلايفا 1500 تقريبا، gastric pancreatic 1000 بايل كذلك. أعلى واحد راح يكون small intestine secretion 18 هنا. prenal gland secretion large intestine راح يكونون 200. شوفوا بالنسبة للبي اتش تقريبا من 6 إلى 7 هنا راح يكون نيوترال سلايف يكون متعادل بس يميل إلى أنه يكون الكلاين، بينما الجاستريك سكريشن اللي هو تعرفون انتم كل ما يقل جوا 7 راح يكون أسيدك، وهنا يكون أعلى أسيدك سكريشن راح يكون من الجاستريك سكريشن لأنه هنا HCl موجود. بنكرياتيك الكلاين بسبب البيكربونات، بايل كذلك، والبقية راح يكونون كلش عالي. السلايفا contain two major types of protein secretion. السلايفا تحتوي على نوعين من البروتين اللي هو either serous secretion contain اللي هو يحتوي على التاينين أو يسمونه ألفا أمايليز اللي هو إنزيم وين يفيدني أكثر شيء بالدايجستشن of starch، and another one اللي هو mucus secretion that contain mucin for lubrication and for protection. عادة كل mucus secretion يسوي لي protection يحمي. دائما تكون نوعها serous، بينما submandibular sublingual عندها نوعين بيها، هم تسوي secretion للسيرس وهمين للميوكس، بينما buccal gland يكون purely هي تكون ميوكس. وقلنا السلايفا البي اتش مالتها. secretion of ion in saliva. عادة السلايفا تكون السكريشن مالتها بهذا الموضوع راح يكون كلش مهم نعرف الايونز الموجودة بالسلايفا. السلايفا بيها دائما large quantity of potassium and bicarbonate ion. large quantity ونعرف ايش قد النورمال بوتاسيوم والبيكربونات بالبلازما. شوفوا بالبلازما جاي أقصد أنا بلازما واحد وفرق عن السلايفا، يعني آخذ البلازما من الدم
واشوف ايش قد بيها بوتاسيوم بايكربونات. انا جاي اقصد هسه السلايفا، هاي السلايفا سكريشن اخذوها حللوها لقوا بيها بوتاسيوم وبايكربونات عالي، لذلك هي تكون الكلاين يعني قاعدية. بينما كونستريشن مالت الصوديوم والكلورايد يشوفونها بالسلايفا أقل بهواي وبأضعاف مضاعفة من البلازما. فالكونستريشن مالت الصوديوم أخذوا الصوديوم بالسلايفا شافوا هو والكلورايد نورمال الرينج مالته راح يكون 15، بينما احنا نعرف الصوديوم ايش قد بالبلازما، ايش قد بلازما او السيرم صوديوم كونستريشن نعرفه هو راح يكون من 150 او 35 الى 153 تقريبا، يعني 135 الى 153. بينما يكون بالسلايفا راح ينزل لل15 تقريبا 1/10 يسمونه، يعني ينزل لل1 إلى 10 أو 1 إلى 7. تمام. خاف أجيب دائما أقول لهم للطلاب هاي أجيبها أنا أقول لهم إيش قد conversely concentration of potassium about 30. احنا نعرف ايش قد البوتاسيوم concentration بالبلازما، هاي لازم كلها تحفظوها، جاي احكي ارقام انا. بلازما concentration serum concentration of potassium او بلازما concentration of potassium ايش قد النورمال 3.5 to 5.3 ملي equivalent. بينما الكربونات هاي بالنسبة للبوتاسيوم، جاي تحجون هاي لازم تسجلوها يمكم. البوتاسيوم أيون بالبلازما راح يكون النورمال من 3.5 إلى 5.3. ف 3.5 إلى حد ال5 تقريبا، شوفوا يعني من 3 إلى 5 هو بالبلازما. بالسلايف أخذوه لقوا واصل هو 30، يعني تقريبا واصل كم ضعف هنا تقريبا يقول هو إلى 7 times، يعني ضربوها في 7، يعني إذا 5 في 7 هي تقريبا. تمام. بينما هنا راح يكون البايكربونات سكريشن من 50 إلى 70. ايش قد النورمال بايكربونات سكريشن بالبلازما؟ شوفوا أنا جاي أقارنها ويا البلازما، يعني حطوا السلايف وحطوا البلازما. ايش قد النورمال بالبلازما وايش قد يعني النورمال البوتاسيوم بالبلازما 3.5 إلى 5.3، بينما هنا تكون جد البوتاسيوم راح يكون 30. البايكربونات بالبلازما 25 إلى 50، بينما يكون بالسلايفا يصعد 50 إلى 70، يعني دبل أو ممكن تربل. تمام. Therefore when copious quantity of saliva are being secreted sodium chloride concentration is about 1/2 or 2/3. هاي عرفناها احنا، قلنا الصوديوم والكلورايد راح ينزلون للنصف أو. تمام. عندي موضوع اسمه regulation of salivary secretion. هذا الحكي جاي أحكي أنا عن السلايفا وش قد جاي يصير بيها سكريشن، وتوصل السلايفا تقريبا للرينج مالتها للألف. منو جاي يخليها سكريشن؟ وزين دائما هي يصير بيها سكريشن هيج وحدها لو another stimulation or inhibition إلها عن طريق معين. أكو أوقات تجي يصير بيها سكريشن هواي، نعم، وأوقات يصير بيها inhibition. خلينا نشوف. Salivation can also be stimulated or inhibited by nervous signals arriving in the salivatory nuclei from higher center of nervous system. هذا أولا. وإحنا نعرف النيرفس يعني يكون اللي يسوي لي سكريشن للسلايفا يعني عن طريق النيرفس سيستم. هنا راح يدخل لنا اللي هو سنترال نيرفس سيستم. زين، يعني يعبر لنا للهاير سنتر قصده، يعني من البرين. زين. بعد ثانيا السمباثيك ستيميوليشن، سمباثيك انتبهوا هنا، sympathetic stimulation can also increase salivation a slight amount much less so than parasympathetic. احنا متفقين predominant one من الاوتونوميك نيرفس سيستم بالجي اي تي هو الباراسمباثيك، بس هنا قلت لكم انا بمحاضرة من المحاضرات انه السمباثيك يشتغل دائما يكون قريب. إذا أحكي عن الجي آي تي فالسمباثيك يدخل بالسلايفري والسلايفري جلاند أو السلايفيشن يدخل ويشغلها. يعني ممكن سلايفيشن ما يقولكم سمباثيك
can be stimulate salivation in salivary gland yes. بس ما معناها إنه هي تعتمد اعتماد رئيسي على السمباثيك، لا، هي تعتمد أكثر شيء والأقوى more strong راح يكون الباراسمباثيك، بس هو يكون in attached وياها sympathetic nerve originating from superior cervical ganglia and travel along the surface of blood vessels wall to salivary gland. secondary factor هسه حكينا عن nervous system شلون راح يأثر عليه عن طريق السمباثيك والباراسمباثيك. secondary factor that also affects salivary secretion is the blood supply to gland. هذا جديد، فشي جديد، يعني blood supply كل ما يزداد البلاد supply راح يصير له secretion أكثر. require adequate nutrient from the blood. Parasympathetic nerve signals induce copious secretion. هاي copious كلش مهمة، copious يعني هائلة، يعني من أقول إذا سويت parasympathetic stimulation للسلايفري معناها راح ينطيني large quantities. زين. also moderately dilate the blood vessel. in addition salivation directly dilate blood vessel. تمام. thus providing increased salivary gland nutrition as needed by secretion. كل ما يزداد blood vessels يعني كل ما يزداد blood supply لهاي المنطقة يعني راح يزداد nutrition، يعني راح يصير بيها dilatation أكثر، معناها راح يصير السكريشن. سلايد أنا نقلته من محاضرة موجودة، يعني الطبيب يعني من محاضرة موجودة، هي باوربوينت موجودة على النت. regulation of بس هي شويتها لأنها راح تعطي شوي summarization أكثر، ممكن هنا تكون concise أكثر. هنا regulation of salivary secretion primary physiological control. شوفوا excitation of either parasympathetic or sympathetic to gland stimulate salivary gland but effect of parasympathetic are stronger and more long lasting. هاي مهمة، هاي خاصية specific للباراسمباثيك. يعني parasympathetic يصير more long، يعني من يصير بيه secretion يصير بيه secretion longer duration أكثر، تظل بيه تسوي secretion. بس السمباثيك ممكن يسوي لها excitation. زين، خلينا نشوف شو يقول النقطة الثانية. يقول إذا parasympathetic supply is interrupted salivation severely impaired and the gland atrophy. هاي مهمة جدا. يعني أنا اليوم إذا سويت cut أحد صار عنده for any cause صار interruption وcut والدمج للسلايفري جلاند وصار injury للباراسمباثيك، هنا أنا راح يصير النتيجة إنه راح ينطيني الجلاند راح تصير أتروفي، يعني تضمحل وتصير صغيرة والسلايفيشن يصير impaired. تمام. but sympathetic interruption does not disrupt salivary gland function. بس إذا صار بالعكس injury للسمباثيك supply للسلايفري جلاند، هنا أنا ما راح يصير بها الجلاند أتروفي وممكن تستمر الوضعية، بس ممكن تتأثر لي يعني for short time أو يعني lesser extent يسمونها، اللي هي تكون تتأثر بس مو هواي interruption. لأنه ليش؟ لأن موجود copious quantity والsecretion by parasympathetic. إن شاء الله طلاب نكمل البارت الثاني من محاضرتنا اللي هي function of saliva for oral hygiene. شلون راح تفيدنا هنا السلايفة بالأورال؟ شلون تفيدنا السلايفة بالأورال hygiene؟ أولاً under basal awake condition about 0.5 milliliter of saliva almost entirely of mucus type is secreted each minute. However, during sleep, little secretion occurs. This secretion play exceedingly important role for maintaining healthy oral tissue. جاي يقول لنا حتى خلال during sleep راح يصير secretion of saliva اللي يفيد دائما يكون for maintaining healthy oral tissue. عادة احنا ندري بالماوث دائما يكون loaded with pathogenic bacteria that can easily destroy tissues and cause dental caries. Saliva help prevent the deteriorative process in several ways. احنا دائما نشوف احنا نقول الماوث is mirror of body، فدائما يكون loading بمال pathogenic bacteria،
ودائما يكون المركز اللي تصير بيه كاريسز وخاصة دنتال كاريسز. فشلون راح السلايفة تفيدنا والفانكشن مالتها حتى تمنع لنا هاي deteriorative process؟ أولا الفلو اوف سلايفة هيلب ووش، أولا راح تشتغل شغلها واشنج مثل الغسيل، فأي بكتيريا أي باثوجينيك بارتيكلز أي شيء هي راح تسوي. ثاني شيء السلايفة contain several factor اللي هي destroy bacteria، عندها ثايوساينيت أيون واحد من عندهم، عندنا another several proteolytic enzyme اللي هو لايزوزايم اللي هو التاك بكتيريا، ويساعدنا الثايوساينيت in entering bacteria where the ions in turn become bactericidal digestive food particle thus helping further to remove bacterial metabolic support. إذن أول واحد واشنج، يسوي لي واشنج وتوخر لنا البكتيريا السلايفة. ثاني شيء البكتيريا هي نفسها تهاجم لنا، السلايفة تهاجم البكتيريا باحتوائها على الثايوساينيت واللايزوزايم. تمام. ثالث شيء والمهم إنه السلايفة contain amount of antibody including that cause، خاصة البكتيريا اللي هي تسبب لي عبارة عن أسيد اللي هي ال HCl بيبسينوجين intrinsic factor pyloric gland لا تسوي لي secretion عادة للميوكس for protection of pyloric mucosa from the stomach acid. They also secrete the hormone gastrin. زين. oxyntic gland وين لوكيشن مالتها؟ خلينا نشوف اللوكيشن inside surface of body and fundus of the stomach. وإذا شفنا الاختلافات بيناتهم، أول شيء السكريشن مالتهم بايلوريك هي سكريشن للميوكس للبروتكشن، بينما الأوكسنتيك اللي هي الجاستريك سكريشن دائما يكون لل HCl بيبسينوجين intrinsic factor. هنا الأوكسنتيك دائما تكون 80% بينما هنا راح تكون 20%. اللوكيشن مالتهم تشوفون هنا بالبادي والفندس الأوكسنتيك، بينما بالانترال بورشن راح تكون gland of stomach gastric gland البايلوريك. متفقين انه البايلوريك راح تكون secrete mucus، فالميوكس protect the lining of the stomach from being digested. gastric gland secrete gastric juice أما HCl أو بيبسينوجين. HCl كل bacteria that are swallowed with food activate بيبسينوجين inactive form of pepsin and activate by HCl. شوفوا يعني الاكتيفيشن مالته راح يكون آخر بارت من المحاضرة، واللي هو كل احنا لازم نعرفه اللي يسمونه phases of gastric secretion. state to occur in 3 phases: cephalic phase, gastric phase, intestinal phase. ودائما اقولهم دائما اجيبها هاي انا بالامتحانات واسأل الطلاب. الphases of gastric secretion يبديلي من الcephalic phase، بعدين الجاستريك فيس، بعدين يعني شلون يصير سكريشن، شلون تمر هذا الباثوي، يبدأ من السيفاليك للجاستريك. يعني يقول إنه occur even before food enter the stomach. هاي نقطة مهمة. especially while it's being eaten. It results from sight, smell, thought or taste of food, and greater the appetite the more intestine is stimulation. شوفوا هذا السيفاليك فيس يبدي عندما الإنسان يبدي هو رأسا يفكر أو يرى مثلا بيس أوف ميت، أو يباوع إلى يشوف، أو ممكن سميل نشوف إن ندخل المطبخ يعني نبدي نشتم يعني رائحة طيبة طعام إحنا نمر بالشارع مثلا. تمام. أو مجرد thinking تايب مال فود معين إحنا نحبه، راح يكون هنا يبدي السيفاليك فيس اللي هو هنا فيجل سنتر اوف ميدل. هذا كاتبه سيفاليك فيز فيها فيجل. احنا دائما من نقول احنا سيفاليك سكريشن يعني عن طريق البرين، معناها سيفاليك يعني عن طريق البرين. هنا راح يسوي لي هنا الستيميوليشن للفيجل سنتر اوف ميدل. تمام. واللي عن طريق الفيجاس اللي هو اكثر شيء الباراسمباثيك، ويدخل يسوي سكريشن. Cephalic phase of gastric secretion originates in cerebral cortex and appetite center. شايفين حكيت لكم قلت لكم الابيتايت سنتر موجود بالاميجدال اللي هي ايموشنال، الهايبوثالاموس اللي هي vegetative function. قلت لكم eat drive to eat و drive to drink.
دائما يكون بالهايبوثالاموس. They are transmitted through dorsal motor nuclei of vagi and then through the vagus nerve to stomach. This phase of secretion normally account for about 30%. من قلكم مش قد يلفن السيفاليك فيس من الجاستريك سكريشن مش قد يبدي هو يسوي له ستيميوليشن تقريبا 30% يعتمد لنا على السيفاليك سكريشن. الفيس الثاني اللي هو once food، هناك قبل لا يبدي الفود يدخل للستومك. once food enter the stomach it excites long vagal reflex from stomach to brain and back to brain. راح يدخل الفود رأسا يقلها يابا موجود فود لازم نسوي stimulation. وين نوديه؟ عن طريق الفيجاس يروح للبرين ويرجع عن طريق الفيجاس فيسمونه فيجال. واللوكال enteric reflex والgastrine mechanism all of which cause secretion of gastric juice during several hours while food remain in the stomach. The gastric phase of secretion account for about 60% of total secretion associated with eating meal and therefore account for most of total daily gastric secretion. أغلب الجاستريك سكريشن يحدث لنا خلال عن هذا الفيس اللي هو جاستريك فيس اللي يألف لنا تقريبا 60%، والأماونت مال السكريشن راح تكون 1000 في phase. Presence of food in upper portion of small intestine, particularly in duodenum, will continue to cause stomach secretion of a small amount of gastric juice, probably partly because of small amount of gastrin released by duodenal mucosa. The secretion account for about 10%. بس اتفقنا 30 ب60 10% اللي هو الانتستينال فيس. والانتستينال فيس يصير لنا عندما يكون الفود أو البولس مال الفود وصل من للدودنم، فراح يستمر السكريشن بالستومك باعتبار إنه حتى تكمل آخر فود عندها. وذا السكريشن قلناها وحسب الريسبونس للميل. تمام، فهذه راح تكون الانتستينال فيس. إذن سيفاليك فيس، جاستريك فيس، وانتستينال فيس. هذا ملخص آخر شي 3 phases of gastric secretion. اطلعوا عليه هنا وشوفوا شلون راح يصير. راح تنتهي محاضرتنا اللي بدينا بيها السلايفري سكريشن كلش مهمة، والفانكشن والأيون تحتويها، والجاستريك سكريشن تحفظوا لي الفروقات بين الجاستريك جلاند والبايلوريك جلاند، وتحفظون الفيسز اوف gastric secretion وكل فيس شلون راح يصير بيه وش قد البرسنتج مالته. تمام.